عن جد انا بحسد حالي لما اتمرن مع هول المدربين. نعم. اكرم سلمان وتيو بوكير عن جد بيكملوا بعض، عن جد يعني مش شيء بس انه هيداك سيستم اوروبي وهيدا سيستم اسيوي. نعم. اكرم سلمان يتفهم العقلية. مدرسه نعم. مدرسه بكره القدم. نعم. بيعطيك اشياء عن ثقه وعن خبره، يعني بيقول لك شو كيف حيصير الماتش، بيقول لك كيف حينلعب قبل ما نلعب. نعم. قديش اليوم تجانست بسرعة مع تشكيلة فريق الصفا من أول مباراة لإلك؟ هزيت شبه كالعهد يعني بخسارة كانت أولى لحامل اللعب، ما هيك؟ مزبوط. نعم. أول ماتش أول ماتش كان لإلك يعني. هيدا الماتش يعني نزلت على الملعب خلص إنه بدي أعطي كل شيء عندي. نعم. نزلنا كلنا بإيد واحدة لاعبين الصفا وحابين نعمل شيء. كنا هالسنة كنا بقيادة المدرب غسان أبو دياب، ما كان بعده نعم. كابتن أكرم سلمان. فنزلنا هو على ما زال الماتش. كابتن غسان، ما ما زال زال مساعد مدرب. نعم. نزلنا على الماتش والحمد لله الله وفقنا يعني، واللاعبين كلهم بحبوني وبحبهم وما في مثلهم يعني. مثل اخواتي بالملعب وبريت الملعب، وعندنا بنادي الصفا حد الملعب مطرح ما ساكن انا. اللعيبه بتضلها هنيك يعني، قد ما بنحب بعض عائلة بعد واحدة التمرين يعني. مثل عائله واحده يعني. نعم، هذا أمر جميل بالتأكيد. خلينا ناخذ واحد من عائلتنا نحن، هو رئيس القسم عندنا الأستاذ سامي جو. أستاذ سامي يعطيك العافية. كابتن سامي يعطيك العافية. ايه يعطيك العافية استاذنا، انت استاذنا يا استاذ محمد. حبيبي الحمد لله على السلامة، مشتاقين لك أول شيء. الله يسلمك، وبدي اوجه تحية كبيرة للكابتن كمان. بالفعل لاعب موهوب وصاعد، وعم تابعه انا بمباريات الصفا. بالفعل خليه هالهمة ويسمع نصايح مدربينه. نعم كابتن. حبيبي. يعني تفضل. استاذ محمد، يعني في لابد هون من انه نحن نحكي كم كلمه. بالرغم من الانجاز اللي نحن تاهلناه امبارح، تاهلنا تفضل. للمرحله النهائيه من تصفيات كاس العالم، اكيد انجاز غير مسبوق للكره اللبنانيه. بس لازم نعرف كلنا انه الاخطاء اللي صارت معنا بالسابق لازم نتداركها. نعم. انا عم بحكيك، انا امبارح كنت بقلب الحدث، وبدي اقول لك تفضل كابتن. بالنسبه لهيدي الشغله قصه اللاعبين بعد نص ليل اونلاين، ممكن يكون أونلاين ونايم. اول شغله يمكن يكون اونلاين نايم، ثاني شغله يمكن ما يكون الفيسبوك او الايميل باسمه. بالضبط. يمكن هلا في انا بالنسبه لي في 3-4 عاملين فيسبوك باسمي. منتحلين. لا مش بس انه بكون منتحلين اسم محمد حيدر. مش لا انه معجبين بتصير بالضبط. حاطين صوره محمد حيدر صح. واسم محمد حيدر عادي صح. يعني. صح. يمكن. صح. بس ما بعتقد انه اللاعبين يكونوا يسهروا بهالوقت، لانه تيو بوكير كان عم بيفتل الغرف بهذا الوقت. صح، حتى بفتكر التمارين اللي كنتوا عم بتخوضوها يعني بتخلي يمكن ما فينا اي شخص الا ما ينام يعني ويرتاح. على العموم يمكن نحن حبينا هيك حب الكابتن. طيب انا عم بوضح بس. بالضبط بالضبط. محمد خلينا نحكي، نحن يمكن نشوف مثل ما سبق دائما وقلنا انه كل كوب نصف المليان من الكوب. الايجابيات يعني نحن هلا عندنا لبنان، يعني خلينا نقول للمشاهدين يلي مش عارفين شو نحن السعودية بما كل إمكانياتها بكل الأمور يلي عندها ما تأهلت. امبارح البحرين ربحت 10-0 وما تأهل. يعني لبنان بهالشباب بهمتكم بعزمكم بهالقدرات البسيطة ومتأهلين لأفضل 10. والأردن أفضل فريق بالعرب وبآسيا خسر وتأهل. بالضبط. عادي. بالضبط. فنحن خلينا ننظر للأمور الإيجابية، يعني الشباب عملوا إنجاز. حتى أنا عندي هون رد قاسي على اللي عم بيقولوا شكرا كوريا. أنا بدي أقول هذا الأمر يعني ما مفروض ينقال، لازم نقول شكرا لرجال منتخب لبنان، لأنه 10 نقاط نحن ما جبناهم من كيس كوريا، جبناهم بفضل هالشباب. مباراة كوريا يلي اللي عم بيقولوا هيك يعني شكرا كوريا يعني يفترضوا انه لعبنا ماتش الامارات 4-2 قبل ماتش كوريا. نعم. وماتش كوريا لعبناه بعد ماتش الامارات. كيف شو كنا حنقول؟ صح. كمان شكرا كوريا لانه غلبناهم. بالضبط. وايضا يعني فينا نقول يعني مباراة الكويت اللي كانت صعبة وعديد من المباريات. فبفتكر يعني خلي هالجمهور شوي بليز، خلونا نكون عندنا ثقافة رياضية أكثر لما بدنا نحكي. وأنا امبارح يمكن ما بدي ألوم الجمهور الرياضي، نشرات الأخبار امبارح يعني في بعض كم نشرة حتى السياسية فاتت بشكرا كوريا ومدري شو. أنا بفتكر لو عندهم شي محلل بيعرف الطابة إنه مبرومة ما كان كتب هالمقال صراحة، ما حدا يزعل مني. على العموم شكرا لرجال لبنان. محمد قديش هيك المباريات اللي الخطة يمكن اليوم مع المنتخب أجمل مباراة هيك وما بتنساها بعدها راسخة براسك لما تقعد بدك تتذكر تقول أنا
شكرا انك كنت بهالمباراه. بخلال هيدي التصفيات اكيد اول ماتش مش في احلى من التصفيات. لا انت فكرت بمنتخب شباب او منتخب بالضبط. اولمبي. نعم يعني في مباريات حلوه مع منتخب الشباب ومنتخب الاولمبي. منتخب الشباب تاهلنا على كاس اسيا بحياة صح. تاريخ لبنان ما في. صح. بالنسبه لهيدي التصفيات ماتش الامارات لما فزنا 3-1 ببيروت على المدينه الرياضيه. وهذه كانت هيدي البدايه كانت مشاركتي جيده ووقت منيح وساهمنا بثالث هدف لرضا عنتر. نعم فهيدا اجمل ماتش لإلي مع المنتخب الاول. نعم. المباريات هيك مع الصفا ايضا ما بتنساها. اكيد اول ماتش مع العهد كانت عقدة صفا العهد شي 4-5 ماتشات، نهائي كأس سوبر، نهائي كأس. ضد مين بتحب تلعب محمد؟ بمين بتحب تسجل هيك في تزريق بينك وبين شي حارس بين شي نادي؟ لا بالعكس بتحب تهز كل الشباك اليوم؟ انا في عالم كثير بينتقدوني بيقول انه بكون عم نحكي انا وياهم بيقولوا بدك تسجل اليوم، بقول لهم ما بيهمني. بينتقدوني بيقولوا ليه ما بيهمك تسجل؟ بالفعل انا ما بيهمني اسجل، بيهمني الفريق يربح. مين ما يسجل يسجل. نعم حتى ساهمت يمكن بهذا الدوري في الهدف اللي اجى باخر وقت بجوني بالراسينج. كنتوا متعادلين وسجلتوا بالدقيقة 91. نعم يعني في عديد من المباريات. اليوم شو طموح محمد حيدر اللاعب؟ إلى ماذا تطمح؟ هلا طموح مش طموح محمد حيدر، بحكي كطموح لاعب لبناني. نعم انه عم بعاشر اللاعبين كلهم، كلنا طموحنا طموح واحد. اول شيء نوصل لبنان لاعلى درجة. نعم. ثاني شيء بفتكر لحد هون هيدا انجاز تاريخي صراحة. هيدا انجاز تاريخي بعتقد. نعم. فلشيء شخصي انه بتمنى الاحتراف، انه عم نطمح على هيدا الشيء. ان شاء الله الله يوفقنا ويقدرنا نوصل للاحتراف مثل اللاعبين اللبنانيين يعني. نعم. وايضا محمد يمكن اليوم العديد من الزملاء يلي عم تلعب معهم اليوم هيك، مين اللاعب يلي اذا بدك ما تسمي بتحب انه هيك تضلك عم تلعب معه؟ انا بتوقع مين؟ مين؟ رضا عنتر بتحب يكون دائما. رضا عنتر مشجع تحية كبيرة. تحية كبيرة تحية رضا كبيرة. عنتر بين تأثيره بآخر بالضبط رضا عنتر الجمهور بحب يلعب حده كيف اللاعب. بالضبط. انا متعة. حلمي اني العب حده شي مباراة. متعة رضا عنتر. كابتن رضا بالتاكيد امبارح غيابه ايضا ما بدنا ننسى غياب مؤثر يعني. في شي لاعب هيك مش موجود بفريق الصفا بتحب انه تكون موجود انت وياه ثنائي كذا؟ انه بالصفا ولا بالمنتخب؟ بالصفا بالمنتخب مع مين هيك تلاقي؟ انه بالصفا في عن جد يعني اللي بيحضر تمارين نادي الصفا بقول هيدا مش فريق لبناني. عندنا مواهب مش طبيعية حتى بالمباريات يعني وبتتميزوا عندك باللمس. خضر سلامي يغزي العين، محمود الزغبي يا سلام، روني عزار، عامر خان، لاعبين يعني رائع عن جد. نعم. محمد يمكن نحن ما بقى عندنا كثير وقت، بس فعلا يعني القعده معك ما يمل منها. عندكم الكثير من المباريات، كأس الاتحاد الآسيوي، شو بتوع جمهور الصفا، جمهور المنتخب اللبناني، الدوري اللبناني، الكلمة الأخيرة لك شو بتقول لنا جمهور الصفا لجمهور اللبناني؟ أول شيء كونها الحلقة الكبيرة عن المنتخب، بتمنى من الجمهور إنه يحكي كل شيء إيجابي نعم. عن المنتخب، وما ما يحكي شيء بيضر باللاعبين بالمنتخب بشكل عام. نعم. بتمنى نوصل لأبعد الحدود مع المنتخب. بالنسبة للصفا بتمنى هالسنة نحرز الدوري، إنه ما في شيء بعيد. لازم نعمل جهد أكثر من الذهاب لنوصل لبطولة الدوري. نعم. إن شاء الله الله يقدرنا. وبالنسبة للكأس آسيا، كأس الاتحاد الآسيوي، الكابتن أكرم سلمان عم بحط كل جهده ليعمل إنجاز مش مسبوق بلبنان. نعم. محمد حيدر الكابتن الموهوب واللاعب، يعني عن جد نتمنى لك كل الخير وإن شاء الله. تفضل. وبشكر هالبرنامج عن جد، يعني نورتنا عن جد أول مرة بحس حالي إنه بقعدة حلوة عن جد، برنامج رائع. نعم. وانا بقول لك لما المخرج شادي عم بقول له الوقت انتهى بدنا نمدد معك لاكثر من هالوقت. على العموم محمد لاعب الصفا، لاعب منتخب لبنان، باسمي اسم كل لبناني بدي اشكرك من خلالك الى كل رجال المنتخب، والشكر ايضا بده يكون لفريق العمل، للزملاء بيتر خوري، جلبوط، جوزيف ابو شقره وكمال مطانيوس، وللمخرج الاستاذ شادي موسى، وللمصور جورج مراد، ولفادي مصورنا العزيز، ولكم مشاهدينا الكرام ولبنانيين خاصة بنقول لكم ألف مبروك تأهلكم إلى العشرة الكبار في آسيا. حتى ألتقيكم أنا الأسبوع المقبل، لكم مني أجمل تحية وإلى اللقاء.